عاملين ايه؟ ايه الاخبار؟ وحشتوني والله اللحظتين دول. احنا بس بنحاول. انا عايزه اقول لكم ان انا قبل ما اصور الفيديو ده صورت 600 مره 700 مره، ومره اعمل فيديو 20 دقيقه ومره يوصل ل 15 وثانيتين فما يرضاش يتحمل. فاستحملونا شويه وهنعدي، يعني عدوا الحلقات معايا كده شويه عشان نخلص السلسله ديت يعني. احنا كنا وصلنا لشنطه السوق، المخرطه. المخرطة دي هتلاقيها في أي بيت مصري، لازم تكون موجودة عشان شوية الملوخية اللي احنا بنعملها. الكبة دلوقتي بقى فيه اللي هي الملوخية اللي في الكبة بس. الملوخية بتاعت المخرطة ليها طعم تاني، فنجيب مخرطة. ده لو بنتنا يعني ما جابتش كيس ملوخية بسمة من السوبر ماركت. صواني العشاء، بيبقى فيه اللي هي الميلامين وفيه الاستانلس على حسب ما انت هتحبي، بس انا برجح ان هي تجيب الميلامين، بيبقى فيه مقاسين كده، ولو حابه تجيب ستانلس تجيب واحده. طقم العشاء اللي بيتحط في المطبخ، في المطبخية بيبقى طقم يا جماعة متكون من كل حاجة فيه أربعة. أربعة مسطحين، أربعة غواط، أربعة للغرف، يعني من كل حاجة أربعة، وده اللي العروسة هتحتاجه في الأول، مش هتحتاج أكتر من كده. فده اللي احنا هنحطه في المطبخية. الشفاشي بقى هنجيب شفشقين ازاز وهنجيب 2 بلاستيك، وانا من موقعي هذا بقولك ان انتي مش هتستخدمي غير البلاستيك، يعني عملي بقى بيقع وبيروح وبيجي وبيتحط في الباب بتاع التلاجة. سهل جدا. الازاز ده رخم قوي، ده هنخليه للعزايم بس لازم نخش بالازاز. قمع الحلويات، ده لو بنتنا العزيزة الكريمة تكرمت وتعطفت وقامت عملت لك حلويات بالقمع ده. بصوا يا جماعه، خلينا متفقين ان احنا في الاول هنكسل وهنعمل عرايس وقاعدين في بيتنا ما بنعملش اي حاجه. اول ما العدد بيبتدي يزيد ويبقى فيه اولاد ما شاء الله، يبقى فيه طلبات، هتبتدي تشتغل وهنطلع القمع، ما تخافش هيطلع. فلازم يبقى فيه قمع حلويات. القطاعه الخشب، انا بستغرب جدا اللي لسه بيمسك البصله وبيقطعها كده او الخضار بيقطعها كده. القطاعه الخشب دي لازم تكون موجوده في كل بيت وبتسهل جدا التقطيع. نخلي عندنا 2، واحدة للخضار واللحمة وواحدة للفواكه، عشان بس ايه نفصل ما بين ده وما بين ده. قطعة البيتزا، احنا جبنا صواني البيتزا مش هنجيب القطاع، لا لازم نجيب القطاع. الفتاحة، لعل وعسى نجيب معلبات، فلازم يبقى عندنا فتاحة في البيت عشان نبقى عاملين حسابنا والدنيا لطيفة بالنسبة لنا. قشرة البطاطس، القشرة مهمة جدا وبتسهل علينا كتير قوي في تقشير حاجات كتير، مش بطاطس بس، في الجزر وفي البطاطا يعني في حاجات كتير قوي جدا القشرة بتكون عملية الصراحة. هرسة البطاطس، يعني الهريسة كده بتبقى مخرمة كده، هتسهل علينا جدا جدا هرس البطاطس. هرسة الثوم، ودي بنستخدمها اكتر من الهون، طبعا الهون بيبقى في مكانه معزز مكرم، والهراسة دي اللي بنهرس بيها على طول الثوم، واللي تعبانة معانا من اول الجواز. الشياطة، لان عروستنا الحلوة الجميلة لسه ما حفظتش ازاي ان انت امتى نوطي العين وامتى نعمل، فلازم يبقى فيه شياطة عشان الاكل ما يعني عليه العوض يعني. مدق اللحمه ده ضروري جدا، هما بيقولوا عليه الشاكوش بتاع اللحمه، ده بيبقى مدق كده. لو هتعملي حاجه مشويه، هتبططي حاجه، لازم يبقى موجود، ده ضروري جدا. طبق غويط للعجن ويكون ستانلس، ده لو احنا بعد كده ان شاء الله بقينا ستات بيوت شاطره وحبينا بقى نخبز، نعمل حاجه لطيفه حاجه جميله كده بالدقيق والفرن، لازم يبقى عندنا الطبق الستانلس ده. طقم مسكت السيليكون عشان نقدر نمسك بيها اي حاجه طالعه من الفرن. مرياله المطبخ، العروسه ايه غير مرياله؟ هي بتتلبس اول شهر، وبعد كده انتي مش هتستلذي غير لما تخشي وتبهدلي الجلابيه بالميه والدنيا تبقى يعني جميله بالنسبه لك. فلازم العروسه تخش بالمرياله عشان ايه؟ نثبت بس الواقع. كسرت البندق، ده لو يا حبيبي عريسك يعني ايه، يعني راجع من الخليج، بس لازم يبقى عندنا كسرت البندق، لعل وعسى يعني يجي لنا بندق، فلازم يبقى عندنا كسرت البندق. صفاية أطباق، الأطباق والمعالق اللي هي بتتحط على الرخامة، نحط عليها المواعين تتصفى قبل ما نشيلها في المطبخ، دي ضرورية جدا يا جماعة. طقم بقى معالق فردانية كبيرة وصغيرة وشوك كبيرة وصغيرة،
وعلى الارجح ومن مستقبلي هذا بقولك ان الطقم ده هو اللي هتستخدميه بقيه حياتك. شنطه المعالق دي برضو من ضمن الحاجات اللي بتفضل موجوده في النيش وبتتركن ما بتطلعش، بتتورث بقى لبنتك وبنتك تورثها لبنتها ويفضل بقى ايه، الموضوع فيه بقى ورث وكده وكلام من ده. فممكن تلاقي حد وارث مثلا معلقتين، في حد وارث كام شوكه، فعلى حسب. فلازم نجيب المعالق الفردانيه والشوك الفردانيه دي. طقمين بقى لحفظ الطعام. زمان كانوا بيستخدموا الحلل الصاج بعد ما بيخلصوا الطبيخ ويبرد يروحوا حاطينه في الحلل الصاج وحاطينه في التلاجة. دلوقتي بقى فيه اللي هي العلب الاكريليك، العلب البلاستيك، العلب الازاز. يعني تجيبي لك منهم طقمين حلوين كده وتشيليهم عشان تحطي فيهم حاجتك في التلاجة. شيالة البصل والثوم اللي هو التربو، بيبقى فيه دلوقتي مطابخ فيها مكان خاص بالبطاطس والبصل والثوم، بيبقى مكان مخصص كده داخل المطبخ. مش موجود يعني انت مش عاملاه في مطبخك، هاتي اللي هو التربو عشان تحطي فيه حاجتك، لان ده ضروري جدا. طبق الفطير، اي نعم الفطيرة بعد كده بتتطبق وتتحط في التلاجة بكيسها، بس احنا لازم يبقى عندنا طبق فطير عشان الناس ما تاكلش وشنا. سلة القمامة، بنجيب سلة للمطبخ وبنجيب للحمام، بنجيب للريسبشن، بنجيب لأوضة الأطفال، لأوضة النوم. هي مش سلة واحدة بس يا جماعة، احنا بنجيب لكل مكان في البيت سلة. سلتين بقى كبار للغسيل عشان الغسيل اللي مش نضيف يتحط فيها، وواحدة تاني علشان بعد ما نغسل الغسيل ناخده وننشره، يعني يبقى عندنا اتنين. الجردل والشرشوبة والمساحة للحمام. هنجيب مقشة كبيرة ومقشة صغيرة اللي هي بالجاروف دي. ويا جماعة لازم نفصل، يبقى جايبين كل حاجة اتنين بالنسبة للشرشوبة وللمقشة، حاجة للبيت وحاجة للسلم. ما ينفعش نعمل يعني اللي احنا بنعمل بيها بالسلم ندخلها البيت ونشتغل بيها، لازم نفصل. الزعافة كان زمان في اللي هي الزعافة الطويلة الهبلة ديت، دلوقتي بقى في الزعافات اللي هي بتتشد وبتتمط دي البلاستيك، لازم يكون في عندك الزعافة. فرشة غسيل السجاد، اي نعم دلوقتي ما بقاش في صحة لغسيل السجاد، بس احنا لازم يبقى عندنا الفرشة، هتنفعنا في غسيل السيراميك. علبة حفظ المسحوق، لأن المسحوق طبعا بيجي في أكياس ما ينفعش تحط فيها، فبتيجي دلوقتي علب معمولة مخصوصة شبه الغسالة كده بيتحط فيها المسحوق. الشماعات للدولاب ما ننساش، وبيبقى فيه شماعات للملابس بتاعة النوم واللانجري، وفي بتبقى شماعات لملابس الخروج، ونبقى نزود شوية عشان العريس. نجيب طبعا المشابك، وانا برجح ان احنا نجيب المشابك البلاستيك علشان يا جماعة الخشب بيعلم في الهدوم، انا مش مقتنع بموضوع الخشب، البلاستيك حلو زي الفل. امهاتنا زمان كانوا بيجيبوا الخشب وبيغلوه وبعد كده مع الوقت بقى بيقدم وما بيعلمش، بس يستحسن دلوقتي ان احنا نجيب البلاستيك وجامد والدنيا لطيفة وزي الفل. نجيب علبة الخيط، بيبقى علبة كده فيها خيط كل الانواع وكل الالوان، وبيبقى معاها الابر. ازايز الميه، مش صحي يا جماعه ان احنا نستخدم الازايز اللي هي البلاستيك العاديه دي اكتر من مره، دي للاستخدام المره الواحده، مع التكرار بيبقى غلط وفي نفس الوقت بتغير طعم الميه. فاحنا هنجيب الازايز الازاز للتلاجة عشان نحط فيها الميه. طبعا عروسة يعني ورد، يعني بوكيهات بقى الورد وفازات الورد والحاجات بتاعة الورد ديت، هنشوف ايه اللي المكان محتاجه. الشمعدانات لو احنا عندنا بوفيه، الفازات، الحاجات دي ما ينفعش ان احنا ننساها، لان هي دي اللي بتعمل بعد كده الديكور اللي شكله لطيف. ما نكترش فيها برضو البهوقة والحاجات اللي زيادة عن اللزوم دي بتخلي الدنيا شكلها مش لطيف خالص. علبة المناديل مش هنجيب علبة واحدة، هنجيب للريسبشن وهنجيب برضو للأوض، هنجيب للتويلت، يعني هنشوف الدنيا فيها ايه وهنقسمها. فرشة التويلت لازم تكون موجودة طبعا للحمام. مساحة الإزاز، أي نعم بعد كده هنمسك الجرنان ونمسح، بس لازم يبقى عندنا المسح. كرسي للمطبخ وللحمام، بتبقى كراسي بلاستيك كده، بنجيب اللي هو السلم اللي بيبقى شبه الكرسي اللي هو بيتفتح ويتقفل، يعني بيبقى مقفول سلم، مقفول كرسي يتفتح سلم.
الطفايات لازم يبقى عندنا طفايات للسجاير، لعل وعسى يجي ضيف عايز يطفي بتاع مش عارف ايه، او الزوج مثلا بيدخن، لازم يبقى عندنا طفايات. برطمان يعني برطمان ازاز للسمنه البلدي، ده لازم يبقى موجود معانا لان احنا مكملين، يعني العروسه بتجيب سمنه بلدي وبعد كده بقى بيتكمل، فلازم يبقى في حاجه يتحط فيها. احنا كده خلصنا الحاجات اللي هي بتبقى في المطبخ. هنتكلم بقى عن الأجهزة اللي المفروض ان احنا نجيبها ويكون موجودة في المطبخ. هنروح برضو وهنرجع، هي مسافة السكة، يعني انا هعمل تك وهرجع لكم تاني، خليكم في مكانكم ما تتحركوش، استنوني.